الظهرية للجسم، وهو عبارة عن تركيب طوال فترة حياة الحيوان. وجود الحبل العصبي أو ما يطلق عليه القناة العصبية، وده حيوان السهيل. وهو عبارة عن حبل أجوف لوجود القناة جلسلاتس، والتي تعتبر من أهم صفات الحبليات في المرحلة الجنينية، وقد تظل طوال فترة الحياة كما هو الحال في الأسماك، أو تنغلق مكونة الرئتين كما في الضفادع. يكون اتجاه سريان الدم في الوعاء البطني من الخلف إلى الأمام،